ما شاء الله. نشكر الرئيس، يعني يعطيه ما يتمنى، ونتمنى له deuxième mandat ان شاء الله. بربي ان شاء الله يطلع، بربي ان شاء الله يطلع. الرئيس تبون راه يدير في واحد الخدمات، mais vraiment في فرنسا ما كاش هذا الشيء. في باري انا رحت لباري ماشي هكذايا، ورحت المروك، رحت المغرب وكذا منا، ماشي هكذايا، والله ما هي هكذايا. ونستعرب بالرئيس تبون، نستعرب به هو والرئيس، هو وسعيد شنقريحه، ونتحي لهم، تحياتي ليهم، سعيد شنقريحه والتبون والرئيس تاع القطر ووسيط رئيس الجمهوريه. هذه تحيه، وتحية لكم ثاني.